سامي ردوا عليا la préfecture، والله عطاوني kit plus interdiction. سامي خويا، بغيت غير نخبرك، ندير les dons تاع 100 ونعطي ال Restaurants du Cœur كل شهر 15 euros، ça fait 2 ans نعطيهم كل شهر 15 اورو، وندير les dons de sang وال Croix-Rouge تاني، خطره خطره ونرسل لهم، ندير لهم virement des dons. على بالك واش داو؟ عندي les formations، عندي ثمانية تاع les formations اللي زعما هذا الصوالح كاع c'est pas c'est insuffisant، ماشي كافيين pour l'intégration، وعندي les TCF ال A2. خونا هذا اتصل بيا اليوم وقال لي على واش صرالو l'OQTF في l'IRTF، parce que حتى ال dossier تاع régularisation métier en tension، وجاوبوه بزوج حوايج. اول حاجه قالوا له ال métier تاعك il n'est pas en tension في هذيك la région. اكدوا لي على شحال من خطره نقول لكم الكود وردوا بالكم. هو سقسا à droite à gauche، مش عارف شكون الناس اللي سقسا، قالوا له non في ال bâtiment. هو c'est un peintre industriel تاع les charpentes métalliques وكلش، كلشي ما يتعلق حديد، peintre spécialisé. قالوا له non، قالوا له ال bâtiment كلشي en tension. Finalement ال métier تاعه مشيت en tension. زدتو سمعتو واش قاعد يدير، ال bénévolat، don de sang، ويمد les Restaurants du Cœur ولا Croix-Rouge عامين وما قال les preuves insuffisantes. وزيد تاني عنده الدبلوم تاع ال français ال A2 l'équivalent، وقالوا له c'est pas des preuves d'intégration suffisantes. ردوا بالكم يا جماعه مليح وتحققوا surtout est-ce que le métier نتاعكم en tension ولا لا، حاجه obligatoire. كيما قلت لكم البارح، liste جديده مازال ما خرجتش في الجريده الرسميه، donc مازال نخدموا بال décret تاع 1 افريل 2021. الناس اللي سقساوني واش في هذا مرسوم اللي دار la mise à jour اللي فاتت، وزادوا داروا mise à jour اخرى في ماي 2024 بالنسبه لل métier تاع الفلاحه. ردوا بالكم، نقطه مهمه مهمه بزاف باش ما يصير لكمش كيما خونا. قاعد تلقلوا باذن الله. السلام عليكم.